دباح، انزل لي يا دباح. اهوت سقوا سقت ايه دلوقتي؟ هو ده وقته؟ فين البضاعة يا دباح؟ مفيش بضاعة. ده انت بتشتغلني بقى. انا عربي شطة اللي مسمع في كل حتة. اعلى ما في خيلك اركبه يا قرن. شطة يبقى انت اللي جنيت على موتك وانا اللي يشتغلني هزعله مني ولا ايه؟ والله ده عند اللي حمره واللي شواه. الكلاب ما يردش عليها غير الكلاب. هو السقا هيطلع ايه من العربية؟ اكيد هيطلع حصان. ده السقا. كلاب؟ يبقى انا في ميدان جوينا. اجري يا دكتور شباب. يا جماعه احنا بنهزر ولا بنشتغل؟ الله، ايه اللي جاب العيال العبيطه دي هنا؟ اسفين يا استاذ احمد، زي ما بقول لحضرتك كده، يعني كل اللي انتوا عملتوه ده واندسيتوا وسط الممثلين وكنتوا هتبوظوا لي اليوم عشان الهري اللي اتحكى لي ده. والله العظيم يا استاذ احمد انتوا بتهزروا مش كده؟ بتهزروا. يلا انت هو ارتمانيه ايه وشيزوفرينيه ايه؟ انا فاضلكم والله يا سقا بيه. انا دكتور محترم واسم الدكتور شبراوي. عظيمه عظيمه يا مصر، عظيمه على نفسك. غور ياض من قدام يا استاذ احمد، صدقني ده دكتور بجد، ما يغركش. هو شكله عجلاتي بس صدقني دكتور. طلع له الكارنيه يا عم انت. والله يا استاذ احمد احنا اسفين جدا، بس انا فعلا عملت كده عشان يعملوا حضرتك والله مش اكتر. اللي انت عملتيه غلط. افرض الكلاب كانت عورت حد فيهم اروح انا فين بقى؟ انا كلم رئيس التحليل بتاعك يا نسر. اهو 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 يا سقا بيه الكارنيه بتاعي اهو، وادي ورق حاله الاسمه. انت اللي بتعالجها؟ ايوه. طب ما لازم تتهبل طبعا. لا حول ولا قوه الا بالله. انا بيتي بيتخرب وغلاوه هند صبري عندك تساعدني. الله شكله قافش معانا. ما تجيبش ثلاثه قدامه. طب وحياه منى زكي عندك تساعدني. الله. طب ده ياسمين عبد العزيز تاكل ولا ايه؟ اسمع انا اسود ومنيل. ايه ده؟ ده انت انت خلصان يا ابني، ما ليه حق تعمل معاك كده. انت صعبت عليا ربنا يخليك، وانا قررت اقف جنبك. الله يخليك. بس تسمع اللي هقول لك عليه، اللي تؤمر بيه. بكره الساعه 8 تستناني في بيتكم وتنفذ اللي هقول لك عليه بالحرف الواحد. بالحرف الايه؟ بالحرف الواحد. بالحرف الايه؟ بالحرف الواحد. بس كده. اله ربنا ما يوقع لك فيلم. امين. اله ربنا يجعلك في كل رمضان مسلسل. امين. يا رب تعمل الجزيره 3. عمر يا عمر انت هتشحت عليا يا عمر. انا هعد لغايه واحد ما اشوفكوش قدام. اللي تؤمر بيه. يا دكتور عظيمه الكارنيه. مش هتقدر تغمض عينيك